السلام عليكم أصدقائي الطلبة، دايرين بخير؟ كلشي مزيان. الفيديو اللي فات كنا شفنا لي زوبستاكل أو بايمون دو لا لاتر دو شونج. هاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو لي ريكور. شنو هما لي ريكور؟ هما الطعون في حالتي لما تخلصش لو بورتور لا لاتر دو شونج. شنو هما لي ريكور اللي يقدر يدير المتابعات؟ Il convient de distinguer le porteur diligent du porteur négligent. كاين واحد البورتور اللي هو ديليجون، يعني مجتهد، عارف لاشيونس فوقاش، عارف بانه الا مشى و لو تيري مبغاش يخلصو كيصاوب بروتي فوت دو بايمون. الا ما بغاش يدير لي لاكسبتاسيون كيدير بروتي فوت داكسبتاسيون. عارف لاشيونس ديال ديك لا لتر دو شونج، يعني حافظ المسائل ديالو. وكاين لو بورتور اللي هو النيغليجون، ما كيديرش الاجراءات ديالو باش يبقى باش يتخلص في ديك لا لتر دو شونج، باش ما يضيعش في دوك الفلوس ديالو. لو بروميير est celui qui présente la lettre de change dans les délais légaux. هذاك الديليجون اللي هو حافظ القوانين ديالو، حافظ صواريه كما كنقولوا، كي بريزونطي هذيك لا لتر دو شونج في الاجال المحدده. et fait dresser à temps un protêt en cas de non paiement. وإلا ما بغاش يخلص داك لو تيري، ديك الساعه نيت كيصاوب واحد البروتي faute de paiement. alors le second est celui qui n'a pas observé ses prescriptions. وهذاك لو نيغليجون اللي مهمل ما مسوقش، هو اللي كينسى هادشي ولا ما كيديهاش فيه حتى كيفوت الفوت وما كيلقاش راسو، كيكون الاجل فات. نشوفو لي ريكور دو بورتور ديليجون اللي هو عارف اش خصو يدير، عارف الاجراءات اللي خصهم يدارو. à l'échéance le porteur diligent qui a présenté la traite et fait dresser proté، مشى باش يتخلص، ما بغاش يخلصو، صاوب واحد البروتي، peut obtenir remboursement du montant de la lettre، يقدر يترomboursa في ديك لا lettre، des intérêts, des frais de proté et des avis، يتخلص في المونطون ديال هذيك لا lettre زائد الفوائد ديال داك الوقت تعطال، زائد لي فريك باش صاوب هذاك البروتي، جاب العون القضائي وحرك واحد المسطره، بليس هذاك لي زافي ديال خصك تعلم هذا، خصك تعلم هذا، كلشي داك الصائر كيتخلص فيه، زائد لي زانتيري على المونطون ديالو ديال لا لتر دو شونج، زائد لا المونطون ديال لا لتر دو شونج. هذا شكون؟ لو بورتور ديليجون، متبع الاجراءات ديالو كما خصها دار. اش خصو يدير؟ اون اكسيونو لي سينياتير او لان دو دوفون لو تريبينال، كيمشي كيتابع واحد فهادوك الناس اللي سناو في هاديك لا لتر دو شونج، ولا كيتابعهم كلهم امام المحكمه. Le même droit de recours appartient à tout signataire qui a remboursé le porteur. دابا لا لتر دو شونج كيصاوبها واحد، كيصاوبها لو تيرور، كيصيفطها لو تيري، كيقول ليه payer à l'ordre de X في هاد الوقيته الفلانيه. هذاك X جا عنده واحد Y، غادي عاوتاني يكتب payer à l'ordre ديال هاد Y. هذاك Y عاوتاني شي واحد اخر زاد كيتسالو، عاوتاني تا هو غادي يكتب في لوندو payer à l'ordre de Z. عاوتاني هذاك زاد شي واحد كيتسالو M، غادي يدير payer à l'ordre de M، وكتبقى غادي بحال هكا حتى كتوصل لا دات ديشيونس ديالها. الور هنايا هذاك لو بورتور ديليجون مني ما كيبغيش يخلصو لو تيري، كيقدر يتابع كاع ديك لي سينياتير، هذوك لي زوندوسور و لي زوندو ساتير، كلهم يتابعهم جوسكو تيرور. الا شي واحد فهادوك لي سينياتير خلص هذاك البورتور، قال ليه هاكا سيدي ها هنينا هاك خلصو في داك المونطون ديال داك الاخر، هذاك اللي خلص داك الشيء كيولي عنده الحق عاوتاني يتابع هذوك الناس اللي قبل منه، لي سينياتير اللي قبل منه. en procédant avec autorisation du président du tribunal، بالموافقة ديال رئيس المحكمة،
a une saisie conservatoire sur les biens du tireur. يقدر يمشي هادشي حتى للحجز التحفظي على الأملاك ديال لو تيرور دو لاكسبتور اي دي زوندوسور، وديال هداك لاكسبتور اللي دار لاكسبتاسيون لو تيري، وحتى ديال لي زوندوسور اللي كيوندوسيو فيما بينهم. en recourant à la procédure d'injonction ولا en recourant، هذا واحد الحل عاوتاني، en recourant à la procédure d'injonction de payer prévue à l'article 158 code de procédure civile. كيمشي هذا الحل الثالث كيدير لا بروسيدور الاجراءات ديال الامر بالاداء اللي كاينين في الارتيكل 158 ديال لا بروسيدور سيفيل. Il s'agit d'une ordonnance sur requête rendue par le président du tribunal de première instance faisant droit à la demande du créancier et condamne le débiteur au paiement et aux frais. هذه الامر بالاداء كتمشي عند رئيس المحكمه كتقدم المسائل ديالك، هو كيحكم وكيعطيك الحق بانك خصك تخلص، كي اوردوني هذاك السيد اللي خصو يخلصك باش يخلصك. لا lettre de change plus la lettre de change plus les intérêts plus les frais اللي انغاجيتي نتايا. aucun délai de grâce ne peut être accordé et les intérêts courent de plein droit au taux légal. حتى شي ديلي الا مثلا كان لاشيونس ديالها هو 31 اوت، حتى شي واحد ما يقدر يعطي لهذاك لو تيري اللي خصو يخلص واحد لو ديلي دو غراس. لو ديلي دو غراس هو واحد بحال غادي يزيدو واحد شويه ديال الوقت، ولي زانتيري كيبداو يتحسبوا من هذاك لا دات ديشيونس بسعر الفائده القانوني. Cependant, il convient de signaler que le porteur, sans attendre l'échéance, peut exercer ses droits contre le tiré lorsqu'il est en règlement judiciaire. Le porteur يقدر قبل من l'échéance يمشي يتابع لو تيري. فوقاش؟ مني كيكون لو تيري en situation ديال règlement جوديسيير، ملي كيكون فواحد الحاله ديال تسويه قضائيه، كيكون عنده شي مشكل وكتكون الشركه ديالو في تسويه قضائيه. لي ديشيونس دو بورتور نيغليجون، شنو هما الحوايج اللي كيضيعوا لهداك لو بورتور اللي ما مسوقش لهاد لي ديلي وما كيعرفش هاد الحلول ديال ما كيديرش هداك البروتي، ما كيديرش هاد البروسيدور ديال لانجونكسيون، ما كيديرش هاد سيزي كونسيرفاتوار، كيبقى ناعس حتى لواحد الوقيته وكيقول انا غادي نمشي نتخلص. يقدر ينكرو، يقدر كيوليو بزاف ديال المسائل اخرين ما كانوش. اذا من هنا خصو يتبع الاجراءات كما هما كاينين في المسطره. لو بورتور نيغليجون perd tous les recours cambiaires contre tous les signataires de la traite. هذاك لو بورتور نيغليجون كيفقد كاع هذوك الطعون اللي يمكن ليه يدير ضد هذوك لي سينياتير ديال هذيك لا تريت، الا الحوايج اللي ما كيكونش فقد فيهم هذاك الحق كونتر لي تيرور كي نا با فورني بروفيزيون. كونتر هذاك لو تيرور اللي مازال ما لو تيرور شكون هو؟ كيكون هو لو فوندور. الا كان هذاك لو فوندور مازال ما دابا لا ليتر دو شونج في الاصل ديالها كيكون فوندور باع الاشتور، باع ليه واحد السلعه، الاشتور ما خلصش الفوندور. الفوندور اش كيدير؟ كيصاوب واحد لا ليتر دو شونج كيصيفطها لاشتور كيقول ليه هذاك الشيء اللي كنتسالو لك انايا بايي ا لوردر دو، يا اما كيدير سميتو هو نيت الوي ميم ولا كيدير ان تروازيام بيرسون اللي هو لو بينيفيسيير. الا كان هذاك لو تيرور هو ما هذيك السلعه اللي سور لا باز ديالها تصاوبات ديك لا ليتر دو شونج هو كاع ما ليفراها، راه هذاك البورتور نيغليجون اللي دوينا عليه دابا راه ما كيفقدش هذوك الحقوق ديالو ضد
اتجاه هاد لو تيرور. هاد لو تيرور راه صاوب هاديك لا لتر دو شونج على واحد الاساس اللي هو غير قانوني، هو مازال ما السلعه اللي خصو يوصلها مازال ما وصلهاش، وداير لا لتر دو شونج بيي الوردر دو. وعلاش يبيي؟ نتا ما كتسالوش، انت اصلا ما صيفطتيش ليه السلعه باش تولي كتسالو، باش تولي تقول ليه داكشي ديالي اللي غتخلصني خلص به فلان. الور لو تيرور كي نا با فورني بروفيزيون يقدر يتابعو هذاك لو بورتور نيغليجون. La déchéance à son égard n'aura lieu que s'il justifie avoir constitué provision. في حالة وحدة اللي تقدر تسقط عليه هاد القضية إلا كان برهن لينا بأنه هاديك السلعة ديالو داك لا بروفيزيون وصلها للناس ديالها. وما كيفقدش أيضا لو تيرور نيغليجون الحقوق ديالو contre le tiré accepteur, car ayant reçu provision, il ne peut se dérober de son engagement sous prétexte de la négligence du porteur. هذاك لو تيري اللي اكسبتا باش يخلصني مثلا انا ومشيت عنده واحد النهار اخر، واخا انا معطل ما مشيتش عنده في الوقت، ما نقدرش نفقد انا الحقوق ديالي تجاهه هو. علاش؟ حيت هو النهار الاول قبل بانه غيخلصني، واخا انا مثلا تعطلت ما مشيتش في الوقت، ما درتش هذوك الاجراءات القانونيه بحال مثلا لانجونكسيون دو بايمون ولا السيزي كونسيرفاتوار ولا داك الحل الاخر، واخا ما درتش هادشي كيبقى عندي الحق بانني انا نتخلص في هذيك لاتر دو شونج كونتر لو تيرور هذا كي نا با فورني بروفيزيون، كونتر هاد لو تيري اكسبتور اللي اكسبتا النهار الاول بانه يخلصني، اونفان كونتر لافاليست هذاك اللي كان دار بانه هو الضامن، كان كتب bon pour aval qui a donné aval pour le compte du tiré, car sans cette précision il est censé l'avoir donné pour le compte du tireur. هذاك اللي دار bon pour aval وما دارش السميه ديال شكون كيضمن هو، هذاك حتى هو نقدر نمشي عنده ونقول ليه انت داك النهار كتبتي، انت كاتب هنا في لا لتر دو شونج بانك انت كتضمن بان هاد لا لتر دو شونج غادا تخلص، ها هما ما خلصونيش فيها خاصك انت تخلصني فيها. هاد ثلاثه الناس تقدر تتابعهم واخا انت ما كنتيش مسوق وما درتيش الاجراءات القانونيه ديالك باش تخلص. لي بريسكريبسيون دو ريكور هادوك المده القانونيه ديال التقادم، فوقاش المده اللي الا فتيها ما كيبقاش عندك الحق في هاد لي ريكور كومبيير. Ce sont des délais très brefs fixés par le législateur en dehors desquels aucune action combière ne peut plus être exercée. On dit qu'elle est prescrite. تقادمات هاد لي ديلي هاد المدات الا فتيهم هاديك لاكسيون اللي كدير انت ما كتبقاش داخله في هاد القانون هذا ديال لا لتر دو شونج، كتولي هاديك لا لتر دو شونج بمثابه اعتراف بدين، يعني كتمشي كدعيه ماشي في المحكمه التجاريه ولكن كتمشي tribunal première instance. En matière de la lettre de change, l'action combière contre le tiré accepteur se prescrit par 3 ans à compter de l'échéance. إلا ما درتيش واحد لاكسيون كونتر هاد لو تيري اكسبتور في ظرف ديال 3 سنين à compter de la date de l'échéance كتفقد الحق ديالك هاد لو دروا كومبيير. Celle du porteur contre les endosseurs et contre le tireur par un nom à dater du protêt. الحامل ديال هاديك لاتر دو شونج contre les endosseurs et contre le tireur كتبدا هاديك المدة من لادات ديال البروتي عام، من هاديك لادات وعام إلا فات هداك العام صافي ما كيبقاش عندك هداك الحق. Enfin les actions contre les endosseurs entre eux donc les endosseurs بيناتهم et contre le tireur se prescrivent par 6 mois à dater du jour de paiement de la lettre. هذوك les endosseurs بيناتهم
و كونطر حتى لو تيرور كتقادم من بعد 6 شهور من بعد هذيك لا دات لو بايمون ديال لا ليتر. يعني من بعد 6 شهور الا خلصتي وما درتيش شي اكسيون كتقادم، ما كيبقاش عندك هذا الحق هذا في اطار قانون التجاره، كيولي بحال واحد ريكونيسونس دو ديت وكتبع الاجراءات بواحد الطريقه اخرى. سالينا لا ليتر دو شونج، هذه هي اخر باراغراف غادي ندويو عليها. لي فيديو اللي جايين ان شاء الله غادي نابورديو لو بيي ا اوردر. هاد لو بيي ا اوردر فيه شي حوايج اللي هما كيتشابهوا لا ليتر دو شونج، وفيه شي حوايج اللي هما سبيسيفيك ليه البيي ا اوردر. الا ما فهمتوش شي حاجه فهادشي اللي دوينا عليه اليوم كتبوا لي لتحت في لي كومونتير، وما راه كاينين شويه ديال التعقيدات في ليمو الشرح ديالهم. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.